بسم الله نبدأ في الكلام. صلاة وسلام على الزين الحبيب نبينا محمد شفيع الإسلام شفيع الخلائق في يوم الزحام. أهلا وسهلا ومرحبا بكم مستمعينا في حلقة جديدة وبث جديد من برنامج تراث الأبوادي، وهذه الحلقة الثالثة من قصة الجزية للشاعر الكبير ناجح بوشامخ المحفوظي، نوجه لك كل التحية. وصبينا في الحلقة الماضية عند الشيخ حسن بعد ما تم عقد القران وين ما ودته الكرمود اللي هو الهودج، وبعد ما ركبت العروس في الكرمود حصلت حاجة ما كانش خاطر على بال حد. أطلق مزراق شور الشيخ حسن، والمزراق هذا كان سلاح يستعمل فيه البادية بجانب البنادق حديثة العهد، ولكن المزراق أصاب الجلد وجراح الشيخ حسن جرح بسيط، واللي دارها هذا واحد يريد الفتنة ويريد الخلاص من الشيخ حسن والغاء العرس. ولكن الشيخ حسن تعامل مع الموقف بهدوء وبحكمة وقال بصوت عالي إنها سليمة وإن ما حدش يتحرك من مكانه. كانت الحبحاية تريد تكبر واتجاهها للعرب، لكن الشيخ حسن أفشل المخطط كله وقضى الفتنة. ولما مسكوا اللي دارها وكان راجل هبل معروف وموصينا خبثاء النفوس والحاقدين على الشيخ حسن لتخريب العرس وإثارة الفتنة، قرب منا الشيخ حسن وعفى عنه، وبدأ الموقف في التحرك شور نجع الشيخ حسن ووسط كرمود العروس، وشيعوا مرسال مع فارس منهم لإبلاغ باقي القبيلة في النجع لتجهيز العرس الشيخ حسن. ولما وصلوا وتم التجهيز، ولكن اختير قاعد ياكل في روح الطريق كله وقريب يموت من الغيظ، ولابد انه يدير شيء ما ينفعش انه يسكت، لانه من اكبر الحاقدين على الشيخ حسن. فاختير هذا يطمع في الشوخة والثروة، ومستحيل يسمح ان الشيخ حسن يكون اسرة ويجيه ولد يارس مطرحه. وصل الموكب وكانوا موتين البيت بيت العرس، وكان قديما اللي يتجوز يديروا له بيت بروحه قدام النجع خاص بالعرسان. بعد احتفال كبير خد الشيخ حسن زوجته للبيت اللي هم دايرين له للعرس. اجتمع اختير بحشيته واصحابه اللي ديما يدبروا في الشر، وتوصلوا الخطة خبيثة وهي قتل الشيخ حسن وزوجته. بعد 3 أيام داروا الخطة بإحكام وانهم يتربصوا به ويقتلوه في الليل. تم وضع الخطة والشيخ حسن ما يجيب عنهم علم. جمع اختير مجموعة من رفاقته من رجال القبيلة في ليلة من الليالي، وهجموا على بيت الشيخ حسن من كل الجهات، اطلقوا عليها الرصاص من كل مكان، ونجحت خطتهم. وتوفى الشيخ حسن كيف ما دبره، ومات الشيخ الفارس الشهم اللي فداهم براسه هذاك اليوم، وتموت امه وتنجرح زوجته. مات الشيخ اللي كان يطعمهم من ماله، اقتلوه من أجل الطمع والثروة والشوخة. وتولى اختير شوخة القبيلة ولبس البرنوس بعد ما قتل الشيخ الفارس الشيخ النبيل اللي يسوى منهم 100. وصب واحد من كبار القبيلة بينهم وبين مريم زوجته، قال لهم هدي إياكم تقربوها بسوء، هدي بنت الشيخ نوفل، وإن كان حد مسها بسوء الساعة تجدد العداوة والحرب مرة تانية مع قبيلة الشيخ نوفل. اتركوها وعالجوها. وتم الاحتفال بشوخة الشيخ اختير، وتم الاستيلاء على ثروة الشيخ حسن كلها. ومريم زوجته بعد ما بري جرحها مشيت لنجع أبوها، وتمت حزينة، وأبوها يواسي فيها ويقول لها الله غالب اقتلوا اختنا عمه، نحن ما عندنا ما نديره ولا فينا شيء. وتم الشيخ اختير شيخ القبيلة بعد ما استولى على كل مال الشيخ حسن، ويحسب في روحه ان الشيخ حسن انتهى للأبد من هذاك اليوم، لعند ما جاه واحد في يوم من الأيام وقال له في ودنه كلمتين صاب مفجوع منهن وتم مرعوب. ايش قال له وايش سمع الشيخ اختير منين يصب مفجوع؟ هذا ما نتعرف عليه إن شاء الله في الحلقة القادمة. نشكركم على حسن استماعكم وعلى متابعتكم. تقبلوا تحياتي بهاء الفيدي من برنامج تراث الأبوادي.